عزيزي المشاهد، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بقناة بيس ميكرز لنستمر بنشر الأخبار وكل جديد. شكرا. السلام عليكم. ها ال car الاول يا جماعه، ها اضرار، اقسم بالله لم réservé على 7 تاع الصباح على كومبرومو. ها هما وين؟ ها هما مين تحوزوني دروك الريسوفارا وجماعه الشواكره. اش حنا من الصحراء لا حاقريننا، حنا ما كان والو. ها هو وين ال car الاول اللي طلعونا فيه. ها هما الناس، ها هما ال car الاول، la police راهم جايين وهم يضربوني، وها هو الغاشي، ها هما قاعدين في اضرار. هذو تاع اضرار تاع الصحراء مغبونين من 7 تاع الصباح م réservé، من 7 تاع الصباح م réservé. بلاده ال ticket في جيبي والوقت بعدني ما تقدرنيش ديري تليفون كيما درت لي دروك. من 7 تاع الصباح وحنا مريحين. ça y est la police 14 48 عيطت لهم وقالوا لي ما عندك ما ندير لكم. ها هو وين طلعونا فيه، قبلنا بلايصنا ريحنا، ما جابوا لنا car plein وقال لك ما عندي ما ندير لك. ها هما وين انا، هذه la police الشرطة الدولة اللي غابتني انايا، ماشي هما ال problème فيهم، problème في 40، problème في 14 48، 14 15 48 عيطت لها وقالوا لي ما عندي ما ندير لكم la police. ها هما وين، ها هما ولادي، ها من 7 تاع الصباح. ها هو قداش بز، ها هي قداش بنيه، ها هي وين عندك قداش البز عندي عندكي. ها هذه تقعد من 7 تاع الصباح حتى دروك الزوج بعد تخرجها تقيسها برا. ها الناس، ها الناس، ها هو car plein، ها هو car plein، ها هو جابوا لنا car plein وقال لك ما كان والو. انا هذه توصل للسلطات العليا، الناس اللي متكلفه، وزير النقل، وزير ما على باليش، مانيش طلاب وما جابونيش باطل، اني بدراهمي و autorisé وقانونيا وم réservé و réclamaو هما وقال لك واه المشكل تاعنا اماني ما يخلونيش برا ويردوا لي حقي رد الاعتبار. انا نرفد قضية ضد هذو الناس، مؤسسة زبوج، مؤسسة الزبوج. ها هما التيكيات عندي، مؤسسة الزبوج هي اللي تكلف بيا، انا م réservé من 7 تاع الصباح. الله يسهل عليهم يدبروا لي يركبوني وتجرج نركب ونشور، والجرجيره هذه ما نسمحش فيها. انا السلطات العليا، وزير النقل، الوالي تاع وهران، الامن تاع وهران، عيطت لكم انا ب 15 48 وما كاش اللي يرد عليا، وراني محقور وراني مغبون وانا من اضرار وراني في وهران، ومن اللي دخلت وهران هما يحقروا فيا في السنتيفي هذه، غير شواكره، غير اللي يجي قيسك منا واللي يجي قيسك من هنا. ها هما الناس، وهذا قاعد يتصاور الفوتو تاعه تاع الشوفير، يدير لي هكا في صباعه وكاع ويزعق عليا، وانا ولادي مقيوسين. ها هما الشواكره. انا ماناش نطلبوا، رانا بدراهمنا اخويا، رانا خلصوا بدراهمنا، بلايصين نديهم six places ب7 تاع الصباح راني م réservé. طلعونا. ها هو وين اضرار، كاع اضرار، ها هي وين اضرار، ويقول لك لا حطك في البيض الله يسهل عليك. على انا زوبيا حيوانات. ها هذه هي l'Algérie جديدة تبون، الرئيس تبون دخلني ب 20 عام ب condamné، اليوم يطلعوا ولادي، اليوم اللي يطلعوا ولادي ورد الاعتبار كاين. ها هو الشوفير، ها le receveur الاخر بغى يخطف لي التليفون وكاع. la police راني في ربع ساعة وانا معيط لهم باش يجوني، ما كاش اللي جاني. صحيح نعود للبركي، يا والي وهران، يا الامن تاع وهران، يا commissariat تاع البركي، راني في الباهيه مغبون محقور، راه عندي كواعطي، عندي وراقيه algérien fier، ماشي ولا راني جاي من الغربة ولا راني جاي من مالي ولا جاي من النيجر، راني جزائري حر ولد بلاد ونسكن في.